بلاتي، صافي. سمحنا اخي، واخا نسولوك؟ اسمح لي انا نسقسيك، شي واحد كيبيع هنايا؟ حنا معك قناه HM. متشرفين، ولكن شي واحد هنا كيبيع التبان، حيت ماما صردتني نشوف شي واحد كيبيع التبان ضروري. بغينا غير نسولوك الا ممكن، لان حنا ما كنعرفوش هنايا شكون اللي كيبيع التبن. انا بيدي ما كنعرفش، انا بيدي ماشي جبرتيني مثلو، خصني نمشي نشوف قلنا والا والو، ياك؟ واخا نسولك واحد السؤال وإلا جات على خاطرك؟ قول لي، واخا. بالنسبة للعيد، كيفاش كتمر الاجواء ديال العيد؟ واش كتجمعوا النهار ديال الذبيحة الحولي؟ شنو كيكون؟ طبعا الحال كنتجمعوا، كنتجمع عائله، ولكن انا عندي واحد المشكل، سبحان الله العظيم، ملي كنت باقي صغير ما كنقدرش نركز على مسائل الذبيحه، حيت واحد راسي الذبيحة شفت الدم وصلت شي سيمانه صافي، قسما بالله. واش دايما هكذا ولا؟ لا، ماشي، اصلا الذبيحة ما كنحضرش وصافي، ما الحولي كنتصور معاه بزاف الحاجات. شكرا، السلامه. ما عندكش شي حاجة اخرى تقدر تضيفها؟ لا، صافي، هادشي اللي عندي، حيت انا دابا ماما كتسناني نجيب لها التبن، قسما بالله. شكرا. اذا مشاهدين.